ايه ده؟ لا لا لا، صعب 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 قوي. الله، ايه ده؟ شويه حاجات كده على السريع، تعالوا نجربها. هنجرب ايه دلوقتي؟ هنجرب حاجات حلوة. المفروض ان هي دراي فروت او فواكه مجففه. تمام. بس كان شوية. هنجرب. ماشي. ماشي. هندوق ال بس الحاجات دي بتتاكل ايه ده؟ بقشرها. بقشرها. ما هي مجففه بتتاكل بقشرها. ده ايه؟ ليمون اهو شرايح. اهو اهو. ليمون شرايح. ماشي. وهنجرب. ده برتقال بس لا كان ده اناناس. اناناس. مانجا. مانجا. برتقال. فراولة. فراولة. ايه تاني؟ بيتزا. بطيخ. بيتزا ايه؟ بطيخ. ماشي. ماشي. مفيش تفاح، هما دول بس اللي هنجرب. ماشي. نبدأ بإيه؟ بالبطيخ. بالبطيخ. هنجرب بقى. بيعجبني. هو شكله مش عاطفي بس استنى. شكل البطيخ اهو. شايفين؟ بس البذر ده بيتاكل عادي لان ده يعني كاندي مش حقيقي. دوقوا قولي. دوقوا قولي. ايه؟ ما نقولش وحش، نقول يعني ايه، مش عاجبني قوي. مش عاجبني. هو شكلها بطيخ، ريحتها مش بطيخ. تحفه. مش عاجبني الصراحه. مش عاجبني. والبذرة حلو. والبذرة حلو. البذرة بيتاكل على فكرة. والقشر ده بيتاكل وكله. هي مش احسن حاجه. مش احسن حاجه. وانت؟ ده احسن حاجه فيهم. احنا لسه ما دقناش غير البطيخ اصلا. انا بالنسبه لي برضو مش طعم بطيخ، هو كاندي مسكر. انا بالنسبه لي مش احسن حاجه. طيب ندوق ايه يا مروان؟ الاناناس. مروان يختار. المانجا. المانجا شكلها كده. المنشور. دي شكل المانجا كده. واو، وريني كده. امسك امسك. طعمها جامده. حلوه. دي جامده. دي جامده. احسن من البطيخ بكتير والله. وها كده. هي احسن من البطيخ بس مش احسن حاجه. لا والله احسن حاجه يعني مقارنه بالبطيخ دي احلى من البطيخ. احلى من البطيخ. دي احلى حاجه. يلا ندوق اللي بعده. يلا. في لسه برتقال، اناناس، ليمون، فراوله. لسه كده. بس اسمه برتقال. الاناناس. الاناناس. هجربها. استنى. يا لهوي. اناناس. هو اناناس. استنى كده. بيتعمل من جوه زي خيوط الاناناس بالظبط، يعني نفس اللحم. استنى ما ادوق الاول. انا اللي هبدا. المره دي بقى انت اللي تختاري. بسم الله. مش حلوه. هو اصلا ملوش طعم عشان يبقى حلو. بس مش احسن حاجه فعلا. احسن حاجه. مش احسن حاجه، ملوش طعم. هو كمان مش احسن حاجه. لا يعني كده احسن حاجه لحد دلوقتي المانجا. مش احسن حاجه بس احسن حاجه من اللي دقناها. هي شكل الحاجات دي هتطلع مقلب ولا ايه؟ لا يا مروان. طب استنى ندوق انا بقى حاجه. ندوق الفراوله مثلا. اقترح الفراوله. استنى بقى سيب دي دلوقتي. يلا نشوف ريحتها فراوله يعني. استنى. واو دي بقى فراوله قوي.
ودي فراولة ما كنتوش لاقيها. استنى ندوق. بسم الله. ها ماما دي فراولة ممكن احسن حاجة هي المفروض دي احسن من المانجا ولا المانجا احلى؟ دي احسن حاجة فعلا. طعم الفراولة حتى البذر بتاعها بيقرش حلو. كل بقى حلو. دي احلى من المانجا. ايوه بعدين نختار يعني دي كده احلى حاجه. بعدين المانجا. بس المانجا برضه يعني حلوة. البطيخ والاناناس مش احلى حاجه. بقى انا اللي اختار الليمون. عايز ايه يا مروان؟ ليمون ولا برتقال؟ بص ممكن مالك قال ليمون، ممكن نختار الليمون. ماشي. بس شكله ليمون. ليمون بجد ليمون عادي يعني. استنى. هاتي دي ليمون. ليمون ليمون. دي كده واحدة. دوق دوق. بس ريحته مش ليمون. ملوش ريحه مش عارف. انت لسه دوت ولا اكلتها خالص وحش خالص. ده احلى من المانجا والفراولة بجد. طب ادوق انا. بسم الله. وحش قوي. مش احنا قلنا ما نقولش على الاكل وحش؟ قول مش عاجبني وخلاص. مش احسن مش حاجه. عاجبني قوي قوي. طب استنى يا بالقشر بتاعه. ايه من ده؟ هون عليك. هون علي ده. في ميكس كده تحفه. الليمون مع قشر الليمون اللي بره ده. انا كاني باكل ليمونه. انا ماسكه ليمونه باكلها. ايه رايك؟ ده احلى من الفراولة والمانجا. بجد احلى حاجه لحد دلوقتي الليمون. ده احلى حاجه. حلو قوي قوي. اخر حاجه بقى هي استنى بقى. دي اخر حاجه. واضح ان الليمون ما كانش عاجبك فعلا. والله غلطتها بس عشان حرام ارميها ولا اعمل حاجه. حلو. لكن والله العظيم مش عاجبني قوي. ده احلى من الفراوله. انا شايف احلى حاجه المانجا والفراوله. اخر حاجه البرتقال. انا شايفه ان احلى حاجه دلوقتي الليمون. ايوه. وبعدين الفراوله وبعدين المانجا. دلوقتي البرتقال هو اللي هيقرر. عشان ايه يا نهار ابيض؟ دي كبيره قوي. برتقال. انا عاديه بس مقطعه. ملهاش ريحه. استنى. مش عايزه اشم ريحتها. ملهاش ريحه. شويه. احلى من الليمون. سبحان الله. دي اللي عجبتك؟ دي اللي عجبتك اكتر من الليمون؟ اذواق. قصدك الليمون بقى افتح الكوب. دي احلى ولا الليمون؟ دي احلى ولا الليمون؟ طب استنى. طيب استنى. خد. حلو قوي. خد قطمه. ايه كميه دي؟ على فكره لا. انا شايف لحد دلوقتي احسن حاجه هي البرتقال. ايوه. مش انت كنت بتقولي الليمون؟ احسن حاجه البرتقال. برتقال. لا بالنسبه لي انا طبعا الليمون. انا بالنسبه لي لو هكرر التجربه دي تاني هتبقى الليمون وبعدين الفراوله وبعدين المانجا وبعدين البرتقال. بصراحه الاناناس والبطيخ مش احسن حاجه. بس نكرر التجربه دي تاني بس في حاجات معينه لان الميكس مش الطف حاجه يعني. خلي بالكم انتوا بتجيبوا الدراي فروت او الفواكه المجففه ان في اللي بيكون فيه نسبه سكر
زي ده كده، بيبقى عامل زي الكاندي كده شويه، يعني بيتقطم بيبقى طري شويه، وفي اللي بيكون ناشف قوي اللي هو ايه مجفف بالتبريد، ما فيهوش سكر. ده اللي انا كنت عايزاه، اللي هو مجفف بالتبريد، اللي هو بيقرمش، اللي بيقرش، ما فيهوش سكر. هو ده انا كنت عايزاه. بس طلع في نوع تاني اللي هو ده، اللي هو عامل زي الكاندي طري شويه، مش وحش بس مش كله حلو يعني. من 6 انواع نوعين 3 بس. هي كتجربه مش احسن حاجه بس مش وحشه، صح؟ بس احسن حاجه عجبتني يعني البرتقال والمانجا الاثنين. وانت احسن حاجه عجبتك ايه؟ والفراوله كمان. البرتقال والليمون والمانجا. يعني انت البرتقال والليمون والمانجا والفراوله. وانت البرتقال والليمون والفراوله. لا الفراوله مش قوي. مش قوي؟ لا انا البرتقال والفراوله والمانجا. انا بالنسبه لي الليمون. ممكن بعديه يجي فراوله، برتقال، مانجا، الحاجات دي، لكن ممكن استغنى عنهم عادي جدا. الليمون تحفه بجد، الليمون تحفه.